أيها الرجل، إن كانت بك حاجة جمعنا لك من أموالنا حتى تكون أغنى قريش رجلا، وإن كنت تريد الملك سودناك علينا، وإن كنت إنما تطلب النساء فاختر أي نساء قريش شئت فلنزوجنك عشرة. عرضوا عليه الملك والأموال للعدول عن الدعوة فرفض. آذوه مراراً وتكراراً، اتهموه بمختلف التهم كالسحر والجنون والكذب ليبعدوا الناس عنه، قاطعوه وأخرجوه من دياره، حاولوا قتله، وبالرغم من ذلك قال: اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون. علمنا رسول الله أن الإسلام هو دين حق وعدل، لا فرق بين أبيض وأسود. علمنا رسول الله التسامح والصفح عن المسيء إلينا، وكيف نقابل الإساءة بالإحسان. علمنا معنى الوحدة التي نحتاجها في حياتنا دائما، عندما قال: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم. مثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى. علمنا رسول الله أن الله واحد لا شريك له، وعليه نتوكل في أمور حياتنا. علمنا الدين والمحبة كما قال الإمام الصادق عليه السلام: وهل الدين إلا الحب؟ هو الذي قال: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويوكل كبيرنا ويعرف لعليمنا حقه. هو الذي نقلنا من الجاهلية وعبادة الأصنام لما هو خير لنا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. تعلمنا منه كيف نصمد أمام الانكسار والهزيمة، ولا نستسلم للظلم في حين تحدى أظلم وأقصى حكام في العصر الجاهلية لينشر دين الله في الأرض وينير قلوبنا بنور الحق والإيمان. وما زال العالم بأجمعه إلى اليوم يأخذ من منهج الرسول وأحكام شرائعه دستوراً للقوانين والشريعة. بروفيت محمد haben wir gelernt, dass Vertrauen und großen geht. إنه نبي رحمة ليس للمسلمين فحسب، بل للعالم أجمع. حثنا رسول الله على طلب العلم في شتى المجالات، لهذا قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلم. علمنا رسول الله التواضع، فكان يرقع ثوبه ويخصف نعله ويأكل مع العبد ويكنس داره ويجلس على الأرض ويصافح الغني والفقير. أنتم الذين تحاولون تشويه صورة هذا الرسول العظيم للنيل من مقامه، فما عليكم إلا أن تطلعوا على شخصية وسيرة حياة هذا الرسول الكريم، لأن كل محطة من محطات حياته تشهد أنه رسول الرحمة. أعرفوه لتحبوه. نحبك يا رسول الله. ميلوب امتبياء بوصلنك الله. نحبك يا رسول الله. نحبك يا رسول الله. نحبك يا رسول الله. We love you رسول الله. Wir lieben Ihnen رسول الله. We love you رسول الله. أحبك يا رسول الله. Wir lieben dich رسول الله. نحبك يا رسول الله. نحبك يا رسول الله. نحبك يا رسول الله. نحبك يا رسول الله.
نحبك يا رسول الله.